ما هو السعال المزمن؟ كيف يشخص وكيف يعالج وكيف نقي نفسنا من السعال المزمن؟ السعال المزمن يعتبر من أكثر الأعراض انتشاراً وإزعاجاً للمرضى، فتلقى نسبته موجودة في دول متقدمة مثل فرنسا بنسبة 9%، بينما في الدنمارك نلقاها بنسبة 8%. وفي أحد الدراسات الهامة التي أجراها ألين موريس في عام 2014 على 10,000 مريض كلهم مرضى بالسعال، تبين أن ثلثي المرضى هم من النساء، وأكثر فئة عمرية عندهم سعال هم من عمر 60 إلى 69 عام. السعال يعرف على أنه مزمن إذا كان بالنسبة للكبار إذا استمر المدة الزمنية أكثر من 8 أسابيع، وبالنسبة للصغار إلى أكثر من 4 أسابيع. آلية حدوث السعال المزمن هي عبارة عن ردة فعل الجهاز التنفسي لمهيجات غريبة موجودة خارجية، فتلقى العضلات الصدر والحاجز والحجاب الحاجز والحنجرة تنقبض بسرعة 100 ميل في الساعة في جزء من الثانية. السعال المزمن له أسباب رئيسية وطبقا الدراسة أجراها كوليك من الدنمارك من كوبنهاجن على تقريبا 14,000 مريض. وجد كوليك أن أسباب السعال الثلاثة الرئيسية هما الربو والارتجاع المرئي والإفرازات الناتجة من الجيوب الأنفية. السعال المزمن هو السعال الذي يستمر لفترة كبيرة من الأيام والأسابيع، وهو أكثر من مجرد إزعاج، فبالإضافة إلى كونه يستنزف المريض جسدياً، قد يسبب السعال المزمن النفور من قبل الأهل والزملاء في العمل، ويدمر القدرة على النوم ليلاً، مما يجعل المريض في حالة دائمة من الغضب والإحباط. ويعتبر السعال المزمن إحدى الشكاوى الأكثر شيوعاً التي يعرضها الناس على الأطباء، ويمكن تشخيص أسباب السعال المستمر من قبل الطبيب من خلال فحوصات محددة. ما هي أسباب السعال المزمن وأعراضه؟ وكيف يمكن التخلص من هذا المرض؟ نصائح ومعلومات جديدة نسوقها لكم في هذه الحلقة من برنامجكم شفاء، فمرحبا بكم. في أسباب ثانية أقل شيوعاً للسعال أو مسببة للسعال، مثل التهابات الشعب الهوائية أو ابتلاع أجسام غريبة أو تناول أدوية معينة مثل أدوية الضغط الACE inhibitor، أو أمراض أخرى مثل توسع القصيبات الموجودة في الصدر أو تليف كيسي أو السعال النفسي أو وجود أورام في الجهاز التنفسي أو الرئة. التشخيص، إحنا شلون نشخص إن يجيك مريض عنده سعال؟ شلون نشخصه؟ طبعا أول شيء نسوي له اختبارات الدم، نشوف إذا كان في عنده التهابات في الدم، نشوف إذا كان عنده في خلل في أي وظائف الدم. بالإضافة ناخذ البلغم ونحلل البلغم، نسوي له مزرعة، نشوف هل هو بكتيريا أو فيروس أو فطريات أو شو المشكلة الموجودة عنده في البلغم. بالإضافة إلى عمل أشعة إكس راي عادية على الصدر أو عمل أشعة مقطعية في بعض الحالات. بالإضافة إلى اختبارات وظائف الرئة خصوصا في حالات الربو أو قياس التنفس. طبعا أهم من هذا هو عمل مناظير. المناظير طبعا إحنا عشان نفحص الجهاز التنفسي العلوي نستخدم المنظار في العيادة الخارجية، ندخل المنظار عن طريق الأنف نشوف الجهاز التنفسي العلوي. المنظار من النوع الثاني اللي هو نختبر الجهاز التنفسي السفلي، طبعا هذا يتم تحت التخدير العام. بالنسبة لمضاعفات السعال عرض مقلق ممكن يؤدي إلى مضاعفات مثل شعور في الصداع، الدوخة، بعض الأحيان حالات فتق، في حالات شديدة ممكن تصير نزيف في العين أو إغماء، أو ممكن في بعض الحالات تصل إلى كسور في الضلوع أو دخول هواء في الصدر. إحنا عشان نعالج السعال لازم نعرف السبب. طبعا إحنا في عندنا العلاج للسعال، عندنا نعالج السعال كعرض نفسه وفي نعالج كمرض. السعال الأدوية علاج السعال هي العرض السعال نفسه مثل مضادات السعال أو مذيبات البلغم أو طوارد البلغم. هني قاعد نعالج السعال كعرض، أو ممكن نعطي أدوية ثانية تعالج أسباب أو مسببات السعال أو أمراض اللي تسبب السعال، مثل إذا الإنسان عنده حساسية مسبب السعال نعطي مضادات الحساسية، إذا إنسان عنده جيوب أنفية نعطي الكورتيزون بخات الأنف تعالج الجيوب الأنفية،
إذا كان الإنسان عنده ربو نعطيه أدوية استنشاق لعلاج الربو، أو إنسان عنده مثلا التهاب بكتيري نعطيه مضادات حيوية لعدوى البكتيريا، وإذا واحد عنده ارتجاع نعطيه مضادات الحموضة. في بعض حالات السعال تكون بسبب أدوية معينة تعطيك سعال، مثل أدوية الضغط، وأشهر هذه الأدوية هي الأيس انهبيتورز مثل كافورسيل أو الزيستريل. هذه إذا المريض كان يأخذها ممكن نوقف الدواء أو ممكن نغيره إلى أدوية ثانية. أخيرا بالنسبة للعلاج الجراحي هو يكون أحد الخيارات المطروحة، يكون أحد الحلول يكون مطروحة لعلاج السعال. ففي دراسة لما كنت أنا في مستشفى بوسط الأطفال في جامعة هارفارد في 2012 أجريت الدراسة هذه، وتم نشرها في 2015 في مجلة جامعة. سوينا دراسة على 46 طفل مصاب بالسعال المزمن والتهابات متكررة بالصدر يعني وكان يبلعون الأكل يدش الأكل والشراب يدش إلى الصدر، فمسبب لهم التهابات متكررة للصدر. احنا خذينا المرضى هذول وسوينا لهم فحص بالمنظار تحت التخدير العام، وتأكدنا أن ما عندهم عيوب خلقية أو تشوهات في الجهاز التنفسي. تبين لنا أن 7% بس من هؤلاء المرضى احتاجوا إلى تدخل جراحي. وبالنهاية ندعو الله أن يبارك لكم في نعمته الغالية وألا وهي الصحة، وأن يحفظكم من كل شر ومن كل مرض. شفاء مع الدكتور حسن مشلح الشمالي.